اكتر سكوتر كانت الناس بتسال عليه الفتره اللي فاتت، وكان بقاله فتره ما نزلش السوق اعتقد سنه. السكوتر اللي قدامنا ده مارينو السبورت. الفرق ما بينه وما بين المارينو الكلاسيك الفرق بس في الشكل، لكن هي نفس الاوبشنز. تعالوا بقى النهارده نتكلم على مواصفات المارينو السبورت. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم اسامه مهدي بتاع موتوسيكلات. النهارده في حلقه جديده عن الموتوسيكل اللي قدامنا الحلو المارينو سبورت. الموتوسيكل ده بقاله فتره ما كانش نازل السوق وكان متغيب، وناس كتيره جدا كانت حباه من اول ما كان ب 15,500 و16,000 جنيه. لكن الموتوسيكل ده النهارده احنا بنصوره يعتبر عشان لما ينزل شهر 11 22 الموتوسيكل ده سعره 24,000 جنيه، طبعا مع اسعار الدولار والاسعار اللي اتغيرت فكل حاجه ارتفعت. دايما اللي بيركب السكوتر ده بسعر كان 15.5 كان حاسس ان هو راكب حاجه فيها فخامه. ليه؟ لان انا النهارده راكب حاجه اول حاجه وشها سبور جدا، تاني نقطه ان هو فولي ليد من اوله لاخره. فكره الفوانيس ان هي كانت تحت مش فوق زي ما احنا متعودين. الفانوس كده شكله غريب، تحس ان هو واخد وش هجومي. تعالى بس نوريكم كده واحنا برده بنحط البطاريه. عامه بصوا لازم تبقوا عارفين اللي العلامه البوزيتيف كده يبقى ده الاحمر، والاسود بيبقى الايه الشرطه دي اللي هي النيجاتيف. خلاص هنيجي هنا هنلاقي بصوا زي ما انتم شايفين الليد. طبعا هنا الويتنج، شوف العداد ديجيتال اهو، وطبعا احنا مشغلين الويتنج اهو، ده الار بي ام. الفانوس الخلفي ايه رايكم انتوا؟ ادونا تقييم كده في الكومنتات تحت. افتح العالي وقلل الواطي. بص هنا هنلاقي ده لينس وده لينس، ده بيطفي وده ايه بيولع معاه. هنيجي هنا هنلاقي ان الفرامل بتاعته سي بي اس، ودي من الحاجات الكويسه جدا ان انا ابقى راكب سكوتر عامه صغير والفرامل بتاعته كويسه جدا. هنلاقي ان قدام الماستر فرامل زي ما احنا شايفين على الطنبوره، والجنط اللي قدام 12 120. هنيجي هنا بقى ندخل على الموتوسيكل، هتلاقي ان الموتوسيكل سحبته كده تحس ان هو شبه الريسنج شويه، مش موتوسيكل سكوتر كده ايه هادي، لا. هندخل هنا هنلاقي ان العداد بتاعه ديجيتال. هشغل لكم دلوقتي الشاشه بتاعته، بس هو ديجيتال عامه. النص بتاعه السرعه وده الار بي ام، وهنا عندنا الويتنج وبقيه الزراير. هنا عندنا شاحن تليفون برضو، ممكن تشحن التليفون، وهنا ممكن تحط اي ثبت او كيس او اي حاجه انتوا حابينها. وهنا برضو عندنا درج كده صغير ممكن تشيل فيه اي حاجه تخصك. طبعا انتوا عارفين ان ده تانك البنزين، هنا تانك البنزين. يعني من الاخر تحس ان انت برضو راكب سكوتر صغير وكل حاجه، بس في شويه اوبشنز كده ودلع، مش حاسس ان انت راكب حاجه ضئيله. طبعا هنا هتلاقوا ان هم عاملين عواكس لونها فسفوري، وهنا الاشارات نازله. من الحاجات الرخمه في السكوتر ده ان هو تفاصيله ياما، فاهم قصدي يا عمرو؟ بص شكل الاسترزات شبه الموتوسيكلات الريسنج، استرزه كده في الجنب، مش زي برضو الدواسات الناس اللي بتحط رجليها هنا. الكرسي بص تعالى كده مستويين للكرسي وفاصلينهم عن بعض، بس هم مع بعض يعني انت لو فتحت الشنطه هتلاقيهم مع بعض، بس هو الشكل لا، تحس ان الكرسي ده لوحده وده لوحده، بس هم عاملين انطباع ان تحس ان حتى اللي قاعد ورا هيبقى اعلى شويه من اللي قاعد قدام. نيجي نبص جوه كده هنلاقي ده حجم الشنطه، تشيل خوذه، ممكن تشيل خوذه هاف، ممكن مش فول عشان الحته بتاعت البطاريه دي هتزودها. هنيجي بقى من ورا هنلاقي ان هم عاملين لنا هنا زي سلاحين. السلاحين دول هاندلنج كده عشان اللي راكب ورا يقدر يمسك بايديه من ورا. بلاش بقى جو ان انتوا تمسكوا في بعض كده، لا امسكوا من ورا كده وشكله شيك. ممكن الناس تركب له توب بوكس، بس لازم يغيروا الدراعين دول بواحده كامله فيها هنا عشان يقدر يركب توب بوكس. هنيجي نبص على الفانوس الخلفي هنلاقيه ليد على 2 مساعد، ودي برده من الحاجات اللي بتميزه ان انت النهارده لو وراك وزن ممكن مثلا 120 يشيله وانت مش خايف بقى ان هو ايه على مساعد واحد يبقى الضغط عالي. هنلاقي هنا الفرامل برده على ماستر فرامل ورا، لان احنا اتكلمنا في الاول قلنا السيستم الفرامل سي بي اس، وسي بي اس ده الناس اللي عارفه المعلومه دي ان سي بي اس بتوزع الفرامل بنسبه 70 و30. فانت لما تدوس فرامل ايا كان قدام او ورا تحس الاثنين بيمسكوا مع بعض، ودي بيبقى احسن كتير في الفرامل. طيب الموتوسيكل ده عامه الوزن بتاعه 120. الموتوسيكل ده بيطلع 8.5 هورس باور، مش حاجه عاليه جدا، ولكن هو في متناول ان هو في الاول في الاخر سكوتر صغير. السعه اللتريه بتاعه تخزين التانك 5 لتر ونص، وبرده يعتبر شبه الار 8 والمارينو الكلاسيك، مش تانك كبير للدرجه، ولكن هيمشيك على حسب الاستخدام. احنا بنقول دايما ان اللتر بنزين هيمشيك 25 كيلو، فيعتبر هو بالنسبه للاستخدام اللي هو جوه المدينه هيبقى موفر جدا بالنسبه لك. الحاجه اللي احنا عايزين نتكلم فيها هو هل ينفع لبنات ولا لا؟ هينفع طبعا لبنات. زي ما احنا عارفين الحاجه الخفيفه والسهله والصغيره بتنفع جدا لاعمار من اول 18 سنه من بعد ما يكون طلع رخصه، والبنات ممكن تركبها، ناس كبيره تركبها. هو هنا مغير شويه الشكل، ان انت النهارده مش عايز تركب حاجه بسعر رخيص بس شكلها عادي، لا انت عايز تركب حاجه سبورت، عشان كده هو اسمه مارينو سبورت. هو مميزينه بحته السبورت، غير الكلاسيك دايما شكله بومبي كده ومنفخ والفانوس بتاعه مدور، لا الموضوع هنا مختلف شويه. موتوسيكل طبعا سلندر واحد 150 سي، التبريد بتاعه هواء. المهم بقى ما تنسوناش في اللايك والسبسكرايب جامد عشان دايما نفضل مكملين مع بعض. احنا هنا في اكتوبر هنعمل خصومات كويسه جدا لكل سكان اكتوبر. معاكم اسامه مهدي بتاع موتوسيكلات.